السلام عليكم. جيسبر تكونوا كاملين مزيانين ورمضان دايز عندكم مزيان اون بلان فورم وكلشي وما تغلبتوش سورتو. دونك مرحبا بكم في لاشين ديالي وديالكم. اللي ما تعرفنيش واللي سي لا بروميير فوا اللي غيشوف لي فيديو ديالي، دونك سميتي فاطمه زهره. جو في دي فيديو على اي حاجه طيح ليا في راسي اولا طيح ليا في راسكم، طيح ليا في راسكم، طيح لكم في راسكم. فوالا دونك جونغ دي ريسيت، ماكله، لايف ستايل، شي حاجه د لا بوتي، شي حاجه ديكوراسيون، المهم اي حاجه ما عنديش المشكل. كنتو لا بروميير فوا اللي كتشوفوا لي فيديو ديالي ما تنساوش انكم تابوناو وتبارطاجيو لاشين بيان سور الا كان لو كونتوني يعجبكم. ميرسي بوكو بوكو بالنسبه للناس اللي ريسامون يلا دخلوا عندي لاشين اي مون في كونفيونس انهم يتابوناو ولا انهم يلايكيو ولا انهم جوست ياخذوا من الوقت ديالهم يتفرجوا في لي فيديو. فريمون سا مو في بليزير انني نشوف دي جون بحال هكا ونشوف جونغ تفاعل مع لي فيديو مع لو كونتوني ديكشي. فوالا من الاحسن نوضو دابا لا كويزين. المهم الساعه اللي موراي ما محقاش، بغيت نوريكم الساعه مي بون دابا راها فريمون 5:30 ولا 6 فريمون معطله. غير بور فو دير بان هاد لي روسيت كاملين كيوجدوا دغيا دغيا، ما تحتاجوش لهم الوقت بزاف. تيسكت الله يهديك، واش بغيت ندير بلاي وانت تبدا كتغوت ليا في الزقه؟ دونك دابا غادي نديرو لا سوب ديال الشامبينيون. لا سوب ديال الشامبينيون غنحتاجو فيها بصله هنايا اللي قطعتها زعما دي مورسو اللي هما صغار. هاد البصله خصها تشحر، بوغ سا غادي نديرو معاها شويه ديال الملحه باش تشحر معاها، وغادي نديرو شويه ديال الثومه بودر غير شويه، وغنديرو زيت البلديه حتى هي اللي غتشحر بها ديجا. دونك على هاد البصله مور ما تشحر غنزيدو لي شامبينيون اللي هما فري. مالوغوزمون ما غاديش تقدروا ديروه بلي شامبينيون دو كونسيرف باسكو ما كيكونش فيهم لو غو. هنايا عندي ربعه يعني 250 غرام ديال لي شامبينيون فري، حتى هما قطعتهم دي بتي مورسو وغادي فوالا نشحرهم مع البصله مزيان. دونك دابا الشامبينيون مع البصيله راه تشحروا، ها هما. الوغ اشنو غنديرو؟ غنزيدو ليهم واحد خيزوه غابي تكون دو بريفيرونس كبيره. اون فوا كلشي هادشي تشحر ونزل مزيان، اشنو غنزيدو؟ غنزيدو 70 غرام ديال لافوان، هذا اللي كيكون مقطع صغير بحال هكا دو بريفيرونس. هذا المهم 70 غرام هي واحد شنو نقول لكم زلافه صغيره. خصني نعطيكم السايز بيدي نوريكم بحال هكا. هذا راه ما عامرش. دونك فوالا غادي نزيدو حتى هو غيتشحر شويه مع هاد المكونات. دونك دابا غنزيدو شويه ديال البزار باسكو ما درناش في الاول. هاد المقادير هادو غادي يخرجوا لكم اكزاكتومون بورسيون ديال 4 ولا 5 الناس على حسب شحال كتسافروا. واخا اختياري، مي انا غنزيد البازيليك ولا الحبق. دونك اون فوا هادشي تجانس كامل وزعما لي شامبينيون خيزو كلشي هبط، غنزيد ليه لا كريم فريش. هي فرانشمون زعما هاد لا كريم فريش الي اليجي كيف ما قلت لكم. جينيرالمون هي اللي كنخدم سوا 18% سوا 4%. سي فري كو واخا هكاك راه ماشي صحيه 100%، مي كوميم حقاش هاد لا سوب هادي فريمون غتجي ما تجيش بشي حاجه بلا لا كريم فريش. فوالا دونك اون فوا كلشي تشحر نقطو نفس الكاس نفسو اللي عبرنا فيه لافوان، باقي لاصق فيه شويه د لافوان ماشي مشكل. غنديرو فيه الماء عادي ماشي بالضروري يكون سخون ديجا، وغنحطوه هنايا. غادي نعبرو جونغ جو بونس 3 سي جو مو رابيل بيان. نشوف غنديرو 4 من هذا. فوالا مور ما خلطنا هادشي، هادي هي لا تيكستور اللي كتولي بحال هكا. صافي غنجهدو البوطه وغنخليوه كيغلى مزيان. ايوا نحسو بديك الشيء كامل طاب نطفيو عليه. دونك بو لو بلا برينسيبال ديال النهار انا جا شوازي انني ندير سميتو الاجنحه ديال الدجاج. اوبس، شوازي انني ندير الاجنحه ديال الدجاج بحال هكا، مي غندير لهم اون ماريناد اللي هي بلوز او موان ديفيرونت على زعما غتكون شويه حلوه. فوالا هادي هي لا ديفيرونس اللي غتكون فيها. دونك بو هاد لا ماريناد غنحتاجو لها، وهي ديجا غتدخل الفران. دوكو غنديرو هنايا في نفس زعما نفس لو تروك لا ندخلو فيه الفران. غنديرو لاصوص الصوجا، غنديرو الحامض. فوالا
دونك ابري غنديرو شويه ديال الملحه والبزار، نديرو تومه بودر وجانجومبر فري انا ديجا حكيتو، غنديرو موطاردا لونسيان. سينو الا كانت عندكم موطارد العاديه اللي ما فيهاش هاد الحبيبات حتى هي ديروها، ما كاينش شي مشكل كبير. دونك بحال هكا. وغنديرو الهريسه، انا عندي هنايا فات ميزون دوكو غنديرها. شويه ديال زيت البلديه، فوالا بحال هكا. ابري شنو غنخلطو هاد لو ميلونج حتى يولي اوموجين. ويلي كنت غنسى واحد الحاجه اللي هي تري امبورطونط اللي تبتناها الشهاده، اللي هي العسل خصو يكون حر. دونك كيفما قلت لكم هذه غتكون سكري، تقدر الا كان عندكم سيرو ديرابل حتى هو ديروه، ولا الا بغيتو سكر حتى هو ديروه. بون انا جاني العسل الالتيرناتيف اللي هي مزيانه او ميم طون صحيه وغتعطينا هذيك الحلاوه اللي باغينا حنايا. فوالا دونك غنخلط لو ميلونج كامل. فوالا كيفاش كتجي لاصوص. دونك دابا غنجيب هنايا دوك الجوانح ديال الدجاج اللي عندي، نديرهم هنايا، نحطهم هنايا وغادي نبقى كنمارينيهم بيدي باش لا مارينا تدخل مزيان. او ميم طون ديجا هما غادي يطيبوا في هذا المول هذا، دونك با سوسي، غير تمارينيوهم غتدخلوهم يطيبوا. هي دو بريفيرونس كنت تمارينيوهم تخليهم يباتوا ولا هذا، مي انا هادشي كنهضر معكم وكنديرو مع 7 لا روب، والاذان كاين مع 27 دقيقه. دونك فوالا ما عنديش الوقت. دونك فوالا هذا هو الدجاج ابري ما درنا ليه لا ماريناد وديكشي. دونك كندخلوه، انا بور موا درت 4 بورسيون باسكو حنايا جوج الناس، دونك كندير ديكشي اللي يتكال فريمون في الغوبا، يعني ما يبقاش طيطيط. دونك فوالا هذا غندخلوه الفران طون دو كويسون جو بونس لا اله الا الله، جو بونس 20 حتى 25 دقيقه في الفران. بو لا سالاد انا ديجا وجدت كلشي هنايا باش ما نضيعش الوقت، عاد بقيت نقطعو داكشي. هي اون سالاد لي شويه بيزار زعما فاش كنديرها، مي فاش جربتها عجبتني. دونك هي انا نقول لكم اباس دو كوا. هنايا عندنا الكينوا اللي ديجا سلقتها، نوري لكم هادي. دونك اللي ديجا سلقتها. هنايا عندنا الخيار حتى هو قشرته وقطعته. هنا المونك قطعته، كلشي تيتقطع صغير. هنايا الحبق قطعته حتى هو صغير. هنايا التفاح قطعته ودرت ليه واحد العصره ديال الحامض كومصا باش ما تمشيش ليه لا كولور ديالو. فوالا دونك على هذا الشيء اش غنزيدو؟ غادي نزيدو الكمون، فوالا غنزيدو شويه الملحه، نزيدو واحد شويه من لو جو ديال الحامضه، واحد شويه، وغنزيدو شويه ديال زيت العود. ديجا الكينوا كتاخذ 15 مينوت في السلق ديالها، مي سينو الا ما كانش عندكم الكينوا تقدروا ديروا لي بات كومبليت. تقدروا باغي ديروا شنو هو هذاك الروز. المهم انا جو بريفير بالكينوا تجي زوينه. دونك فوالا انا غنخلطها وفاش نسيرفيها راه نوريها لكم. بو هاد لا ريسيت هادي ان فيت ستان بارفي، يعني بارفي بالحليب ديال الكوك. هادي لا مارك جو برون ديال جيسي ليد كوكو، جو بونس تلقاوه ب 25 درهم. حنا ناخذوا لا كريم باسكو ان فيت فاش تيتحل كيكون سيباري لا كريم على الماء هو اللي تيكون لتحت. دونك فوالا غناخذ هاد لا كونتيتي، نزيدو عليهم ان دانون اللي هو سان سكر. فوالا وغنزيدو ليكستري د فاني بالنسبه للناس اللي تعجبهم الفاني. جبنا لا كريم ديال الكوك ديالنا تجي بحال هكا. المهم لا تيكستور فات ليا الفرونس، لا تيكستور كتجي كريموس بحال هكا. بعدا انا كتحمقني هاد لا غوسيت هادي، غير جربوها وفي بالكم شحال ما بقات في الثلاجه شحال ما تجي بنينه اكثر. دابا غناخذ هذا وغادي نعمرو، غيكون اون فيت بحال سو فورما دي زيتاج. غنزيدو عليها اون فيت هذا. هنايا عندي غرانولا في ميزون، دونك غنزيدوها عليها. ابري غنزيدو عليها لي فرامبواز، ما تقدروا ما ديروش لي فرامبواز، ديروا اي حاجه بغيتوها. وغنديرو ان بسكوي، يكون عندكم ان بسكوي كومبلي سون سكر، هرمشوه بحال هكا وحطوه من الفوق. وغنزيدو ثاني دوزيام كوش. فوالا الطبيله ديالنا وجدات.
pour الدجاج كيجي فريمون كاراميليزي كروستيون المهم اي حاجه. وهنايا عندي هاد ديك لا سالاد اللي قلت لكم زوقتها بشويه ديال لي غرين دو كورج مع البازيليك. فوالا حطيت دو بلا خلاص. كاين هذا هو ديالي باسكو فيه ان سول مورسو ومكثره لا سالاد. هنايا لا سوب شامبينيون هادي بعدا يجربوها، هادي راه واعره شي حاجه اكثر من واعره. المهم جربوها هادي راه زوينه. لو جو هذا فيه لي زيبينار، فيه جانجامبر فري، فيه البازيليك، فيه البوم تفاح، فيه الخيار قلتو لكم تفاح. فوالا وجي ميكسي بالماء، عندي منه جوج. وهنايا هذاك لو ديسير اللي قلت لكم زعما اون فان ان شاء الله لو ليسي حتى الوقيته ديال السحور. غير بغيت نحطو لكم هنايا باش هكا الا بغا يديرو شي واحد يشوف زعما لا فاصون دو بريزونطي وديك الشيء بيتيتر تكون يوتيل ولا شي حاجه. ديال لا طابل جي في لو تور سروال بيجاما. جيسبر بيان انها تعجبكم. ديجا راه شفتو بدلت لو كوان ديال زعما جيت هنايا اون فاس الاخر لا تيلي وهذا. دونك فوالا جينا لا فان د لا فيديو. سي سي لو كا عجبكم لا فيديو ما تنساوش دو لو بارطاجي، تشاركوا في لاشين. و فوالا الا جربتوا كلكو روسيت من هادشي ما تنساوش انكم تصيفطوا ليا، صافا مو فيغ بليزير انايا نشوف دي روسيت اللي جي بروبوزي هكا جربتوهم حتى نتوما وديكشي. و فوالا دونك كنقول لكم ا توت حتى لواحد حتى اون اوتر فيديو ان شاء الله بروشين.